السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس بخير. اليوم ان شاء الله غادي نديرو واحد الميني كيك بمقادير موجوده في كل مطبخ وسهله. نمشيو للمقادير. عندنا 2 بيضات، كاس ديال سنيده، كاس ديال الزيت، عصير حامضه وكنكملوه بالماء قياس كاس، شويه قشوط الحامض، 2 خمارات حمر، شويه الملحه، والفرص حسب الخليط. ثم كنزيدو كاس ديال الزيت، كنخلطو مزيان. كاس ديال عصير الحامض، ديك الحامضه اللي عصرنا كنكملو الكاس بالماء باش تعطينا كاس. قشور حامضه محكوكه، كنطحنوهم مزيان. كنكبو الخليط في شي اناء باش يصلح لنا نخلطو مع الطحين. من بعد كنزيدو دوك 2 كيسان ديال الفرص تدريجيا ومع استمرار في التحريك. جوج خمارات حمر، معلقه صغيره ديال الخل، كنخلطو مزيان. من بعد كنكونو وجدنا دوك الطيسان فاش كنديرو الميني كيك مدهونين بالزبده ومرشوشين بالطحين مزيان، وكنكبو الخليط. ما كنعمروش بزاف، شويه باش ما يتزلعوش. الفران كيكون سخون. كنطيبوهم طياب عادي بحال كنطيبو المسكوته.
كنمشيو نصوبو واحد الصوص باش نعمروها ميني، دوك الميني كيكات. عندنا كاس ديال عصير الحامض مع 2 كيسان ديال الماء، مع 3 المعالق كبار ديال النشا، سنيده عندنا 3 المعالق ولا 4 ولا حتى 5. المهم سنيده ديرو دوقوا على حساب كيما كتبغيوش حلوه بزاف ولا شويه ولا. وقشور حامضه، كنحركو داك النشا مع الحامض مزيان، عاد كنحطوهم فوق البوطه حتى يطلع من بعد حتى كتبقى تغلي ديك لاصوص مزيان. كنزيدو لها اللي عنده كيزيد ديك نكهات الحامض، اللي ما عندوش يدير حتى الشوكولاط الفيرميسيل الصفر على حساب اللون باش تعطينا اللون، اما النكهه ديال الحامض اما داك الفيرميسيل ديال الشوكولاط الصفر كيكون صفر. كنحركو مزيان. كنزيدو واحد دانون النكهه اللي بغيتو، نكهه الحامض ولا اي نكهه بغيتو، ولا تاع الفاني ولا اللي كان موجود كنزيدوه في الاخير. كنحركو مزيان. ها ميني كيك حطاب كنعمروه بديك لاصوص. حيت كنعمرهم كنخليهم يبردوا. ها الشكل النهائي ديال الميني كيك. بالصحه والراحه، كيجيو زوينين في الكوتي ولا في شي مناسبه.